هاتشيبات وحلويات مرمساء. اليوم غادي نوجد معكم كيك اسفنجي اللي كيجي بواحد الكريمه رائعه جدا اقتصاديه ونفس الوقت كتجي لذيذه. غادي نحضروا على هذا الشكل هذا ديال لي ميلفاي، كتجي لذيذه بزاف والكريمه رائعه كما قلت لكم واقتصاديه في نفس الوقت. ما نطولش عليكم وندوزو للطريقه والمقادير في نفس الوقت. بالنسبه للطريقه غادي ناخذ كاس ديال مونينيكس هو اللي غادي نخلط فيه المقادير. عندي 3 ديال البيضات غادي نخويهم في الكاس بهذا الشكل هذا. هاد الكيك ديال الخلاط كتجي رائعه بزاف بزاف، كتجي هشيشه واسفنجيه. غادي ناخذ كاس ديال الحليب، يعني الكاس اللي غادي نعبر به الحليب هو باش كنعبر الزيت المائده وباش كنعبر السكر السنيده. من بعد غادي نضيف كاس ديال سكر سنيده مع مرش حلاوه كتبقى على حسب الذوق، وكذلك كاس ديال زيت المائده اللي ضفتو حتى هو. وغادي نخلط هاد المكونات جيدا حتى ينسجموا مزيان، يعني كل ما تخلطوا مزيان كل ما تكون عندنا الكيكه ديالنا كتطلع زوينه وكتطلع لينا كذلك في المول. هنا غادي نضيف الاناء غادي نضيف الخليط في واحد الاناء بهذا الشكل. كيف شفتوا معنا الخليط ديالنا بومبي، يعني كيتزاد الحجم ديالو. من بعد غادي ناخذ 3 ديال الخمارات ديال الحلويات وغادي نضيفهم على الخليط دائما حتى ننزلوا الخليط من الكأس الكهربائي عاد باش نضيفوا الخمارات والدقيق. ما نضيفوهمش في الخلاط ونخلطوا، لا خصنا حتى ننزلوهم عاد باش نضيفوا الخمارات. كنضيفوا الخمارات كيف ما قلت 3 ديال الخمارات ديال الحلويات على هذا الشكل. من بعد يعني بغيتها تجيب مذاق الشوكولا، يعني غادي نضيف الشوكولا يعني الكاكاو. اللي بغاها تجي يعني هكاك عادي بيضاء يمكن له يضيف الفاني. انا هنا كيشتو معايا ما ضفت الفاني لانني بغيتها بمذاق الشوكولا. كيف شفتو معايا ضفت 2 معالق كبار عامرين مزيان ديال الكاكاو، وغادي نبدا نخلط فقط بالملعقه غير بشويه حتى يبان ليا بدا كينسجم داك الكاكاو مع الخليط. عاد باش ناخذ الخلاط اليدوي ونخلط به باش ما تهبطناش داك الحجم ديال الخليط هذا. علاش نخلطو في الاول غير بشويه باش ما ينزل ليناش الحجم ديالو ويبقى كما خلطناه. هنايا غادي نضيف 9 ديال المعالق عامرين ديال الدقيق ديال الحلويات. انا درت هنا دقيق الحلويات، وهو بالنسبه للدقيق كيبقى على حساب النوعيه ديال كل دقيق. داكشي علاش غادي نديرو 9 المعالق ديال الدقيق، وإلا بان لينا باللي صافي على الخليط ديال الكيك ديالنا ما غاديش نزيدو، وإلا بان لينا ناقص غادي نزيدو شويه. هنا كيف كتشوفوا معايا مازال زدت انا هنايا تقريبا كاس صغير ديال الدقيق حتى كيولينا على هذا القوام هذا كيف كتشوفوا معايا. باش كنعرفوا بان القوام ديالها هي هذيك غير تندوروا داك الخلاط صافي. الا هبطات لينا ديك الرسمه ديك الساعات اذا راه هو هذاك القوام ديال الكيك ديالنا. هنايا دهنت المول ديالي بالزبده ورشيته بالدقيق وكنصب عليه الخليط وغادي ندخلو للفرن اللي تيكون مسخن من قبل على درجه مهيله. هنايا كيف كتشوفوا معايا من بعد ما طاب لينا الكيك ديالنا غادي نديمو ليه
من المول بهذا الشكل، وغادي نخليه جانبا على ما نوجد الكريمه اللي غادي نديروه من فوقها. بالنسبه للكريمه ها هي واجده. انا درت 8 ديال القطع ديال الشوكولا بيضاء، ذوبتها حتى ذابت، وغادي نزيد عليها كأس ديال الياغوت ديال فاني بهذا الشكل هذا، كنضيفوه كامل، وغادي نبقى نحرك في ديك الكريمه حتى تولي لينا واجده. تنخلط مزيان. شفتوا معايا كيجي الخليط على هذا الشكل هذا، يعني الكريمه كتقل لينا شويه. هذا هو القوام اللي خصنا نحصلوا عليه بهذا الشكل. صافي غادي ناخذ الكيك ديالنا وغادي نضيف عليها ديك الكريمه ديالنا من الفوق بهذا الشكل هذا. تنحاول نساويها على الوجه كامل ديال الكيك بهذه الطريقه. ديك الكريمه كتقصح لينا شويه بشويه، كتبدا تقصح. نحاول نزربو باش ما تقصحش لينا قبل ما نكملو الكيك ديالنا بهذا الشكل هذا، بشكل متساوي على الكيك. صافي كي شفتوا معايا انا دهنتها كامله من داك الكريمه. هنايا كنكون ذوبت الشوكولاته السوداء تقريبا شي 5 القطع هكاك، وكندير خطوط عشوائيه على الكيك ديالنا من فوق داك الكريمه. وغادي ناخذ واحد الكوردون وغادي نبدا نشكل بهذا الشكل هذا خطوط على شكل ملفاي بهذه الطريقه. هذه هي طريقه سهله. كنبدا ندي ونجيب دوك الخطوط حتى كيعطينا الشكل ديال الملفاي بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل الشكل ديال الكيك ديالنا. بالنسبه للتزيين هو كيبقى اختياري، يعني كل واحد يمكن له يزين كما بغى. انا زينت هنايا على شكل ملفاي كيف شفتوا معايا، والتزيين كيبقى اختياري على حسب الرجل. المذاق ديالها كيجي غال وكتجي اسفنجيه وخفيفه، ماشي مدقصه، كتجي خفيفه كيف كتشوفوا معايا. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وبالصحه والراحه، وان شاء الله مع فيديو قادم ووصفه جديده.